عجينتي المعتمدة يلي ما بغيّرها بالمرّة، باحشي فيها الحلو والمالح بحجوات متنوعة، خلّوني أخبّركن عنها بأبسط طريقة. بالبداية عندي ظرف من الخميرة، معلقتين من السكر، 4، 5 معالق طحين، بيضة، معلقتين من حليب البودرة، وكوب من المي الدافية. باقلّبن كتير منيح وباترك الخليط شي نُص ساعة على جنب، ممكن 5 دقايق، ممكن 10 دقايق، لحتى يعني تتفاعل وتشوفوا الخميرة هيك بلشت تطلّع الفقاعات يلي شفتوها على الفيديو. بعدين ببلش بنزل بالطحين بالتدريج مع معلقة صغيرة من الملح، بضل بضيف الطحين لحتى تنعجن كتير منيح معي، وبعدين بملّسها بشوية زيت، لازم يعني تعجنوها شي 10 دقايق لحتى تزبط معكن. هلأ يُفضّل إنه أنتم تتركوها ترتاح شي 10 دقايق من العجن، ولكن بتقدروا تشتغلوا فيها بشكل مباشر. أنا هون اشتغلت فيها بشكل مباشر وما ريّحتها صراحةً، قرّصت العجينة لكُرات منشان كل كرة تطلّع عندي القرص يلّي بدي ساويه بالعجين. بلّشت شكّلها وأحشيها بالحشوة اللي بدّي إياها، خلّوني أخبّركن إنه أنا باحشيها مالح وحلو، يعني باقدر أحشيها بالتمر، باقدر أحشيها بالشوكولا، ممكن أعمل فيها خليّة. هاي العجينة متعددة الاستخدامات وبتطلع قطنية وناجحة 100%، جربوها وعلى ضمانتي. أنا هون عملت ضفاير من الجبنة، الحشو كان عبارة عن جبنة بيضا عليها حبّة بركة وبيضة. تركتن يتخمّروا على جنب شي نُص ساعة بعد التشكيل، وبعدين دهنتن بالحليب وعلى الفرن. بعد ما طلعتن من الفرن فورًا دهنتن بالزبدة وغطيتن يعني شغلة دقيقة لحتى تطرى العجين وياخدوا يعني من البخار، وهيك صارت معنا جاهزة للأكل. أنا بوعدكن إذا جربتوا هاي العجينة 100% رح تدعوا لي ورح تحبوها كتير. إذا عجبكن الفيديو لا تنسوا اللايك والمتابعة، ولا تنسوا تكتبوا دعوة حلوة تاخدوا عليها أجر لو حدا غيركن قرأ. وسلام.